نديرو تاع كيما مولفين كميه تاع كاس. وانتوما تزيدوا مشاهدينا نحطوا الكميه اللي رانا حابين نديروها تاع الماء يغلي. هذه حتكون اون تيزان. نعم. ما نغليوهمش المكونات. لا جامي نغلوا المكونات. نحطوا الماء يغلي، مهم جدا هذا الديتاي. نحطوا الماء يغلي ومن بعد نزيدوا له هاد الاربع مكونات ماشي الكاليتوس. داكور. نبداو. يلا بسم الله. اوراق شجره الجوافه. فوالا انا راني حنحط ورقه من كل مكون باسكو عندي لا كونتيتي تاع اون بيرسون. نعم. يلا خليني نعاونك، معليش نستخدم اكيد فريال لا ماكيت ماجيك تاعنا في الفقره. اكيد نعاونك غير بها. تفضلي خذي راحتك. يلا فقط نبني باش يشوفونا المشاهدين. نعم باش تكون الصوره اوضح بالنسبه للمشاهد. يلا من بعد واش زدتي؟ زريعه البسباس. فوالا ملعقه صغيره من زريعه البسباس. ضروري نعاونك. لازم اللمسه السحريه تاع فريال مشاهدينا. ونزيدوا ورقه تاع الزيزافون. نعم. ونزيدوا كميه صغيره، انا ندير قسم ملعقه صغيره تاع الزعتر. نتوما كي ديروا كونتيتي تاع اون فامي 5 عباد ولا ديروا حفنه صغيره. مريم خلي ندير حسابي حفنه صغيره. يلا نزيدوا هكذا. فوالا زيدي شويه. حنا فوالا سي بون. حنا بالنسبه لينا هذا قيس كاس. هذا قيس شخص واحد. فوالا نعم. نخلوهم وكيما راهي دير فريال خاطر هادو يعاودوا يطلعوا. دونك نتوما لازم اشاك فوا تعاودوا تطبعوا هاد لي بلونط لداخل باش يطلقوا تاعهم باسكو خفاف الورقات يطلعوا دائما من الفوق. دونك نغطوها ونخلوها 10 دقائق تطلق بيان. تفضلي. يزيد فضلك. نخلوها 10 دقائق تطلق بيان تاع المكونات. نصفوها ونشربوها. دوكا بالنسبه للمكونات الدراري صغار دراري في الوسط وعباد كبار ماشي كيف كيف. دونك حنايا هاد الكميه اللي قلتها لكم تسمى نتوما لا خديتو حفنه هكذا تاع بور دي زادولت انسان كبير لا خدا حفنه كميه تاع 5 اشخاص خدينا حفنه من كل مكون ودرناها في قيس قولوا 5 كيسان ماء. هذه بالنسبه للبالغين. الا حنمدها انا لطفل صغير راهو اونتر 6 سنين حتى 12 سنه من 6 سنين ولا حتى 15 سنه. هاد الكونتيتي نقسمها على زوج. يعني الكميه تاع المواد ماشي تاع الماء. الماء نخليه وندير نص الكميه. الا كان الدراري اصغر يعني من 6 سنين 3 سنين نزيد نقسم هذيك الكميه سافا لو تياغ تولوت. دونك جيسبر فهمتوني مشاهدينا. يعني نخففوها فوالا باش ما تكونش مركزه. هذه هي. كل ما ينقص السن كل ما يكون الطفل اصغر الكميه تاع المواد المستعمله تكون اقل وكميه الماء تبقى نفسها. زعما 5 كيسان ماء نقص المكونات. نعم. فوالا اذا خليتي مكون واحد. هذه بالنسبه للاتيزان اللي ناخذوها. الكاليتوس كيما مولفين تستعملوه مشاهدينا تبخروا به. نبخروا بهذا الكاليتوس نوجدوا لاتيزان تاعنا. نبخروا بالكاليتوس نستنشقوه بيان باش يفتحني نحينا الاحتقان اللي نكونوا نعانيو منه. ناخذوا هاد لاتيزان تاعنا ونرقدوا غدوه ان شاء الله نعم نشربوها في الليل. نقدروا نشربوها بيان سور نشربوها في الليل. شحال من مره في الاسبوع؟ هذه تتشرب من 3 ايام يعني 3 مرات حتى ل5. ومن بعد نحبسوا المام السيرو تشربوا عند الفارماسيان ما تشربوش فوق 5 ايام لانه السعله اوتوماتيكمون تبدا تكالما. ابخي اذا قعدت ابخي زادت طولت اكثر نعاودوا نحبسوا هذيك تاعنا لاكور ونعاودوا نولوا ليها. نعم ما ننساوش نغطيو التيزانه تاعنا باش نحافظوا على الزيوت. بيان سور كي تكون بيان سور كي تكون تطلق فتحها نغطوها ونخلوها تطلق تاعها. نعم. الفوائد وبالصحه والعافيه والشفاء العاجل كامل الناس اللي راهي مريضه واللي راهي تبع فينا مع صبيحه هذا النهار. شكرا جزيل الشكر لك مريم. دائما تقدمين لنا عديد الوصفات الطبيعيه اللي حقيقه مفيده جدا للصحه وللجمال ايضا. يعطيك الصحه. فقط قبل ما نودعك اي واحد يقدر يشربها. اكيد قلنا اما ابارتيغ دو 3 سنين يقدروا يشربوا هاد لاتيزان. نعم. ماشي مشكل. حتى الناس اللي تعاني من امراض مزمنه بالنسبه فوالا الناس اللي عندهم فكرتيني شويه هي شويه مره مشاهدينا لا حبيتوا تحلوها زيدوا لها شويه عسل. بصح الناس اللي عندهم فوالا اكيد عسل حار. الناس اللي عندهم السكري ما تزيدوش العسل هي يقدروا يشربوها لكن من الافضل يستشيروا الطبيب تاعهم. الناس اللي عندهم لا طونسيون وعندهم السكر. نعم. هذا مكان. يعطيك الصحه. العفو شكرا لك يا مريم.